اقول لك، ليش لحد هسه مرتبط؟ دا انتظرك تكبرين. ومنو قال لك انا اريدك؟ وليش لا؟ حتى عزمك على عرسي، لان ممنوع دخول الاطفال. اللي يقولون عليها في منتصف الجبهة، في جماعة الخير، لا تصدقون أي شيء تشوفوه على الانستغرام، مثل هذني جماعة ال fitness، يعني أشياء فظيعة بصراحة. يعني الأشياء اللي عندها نافختهن عند بنشاتشي، مو عند دكتور طبيعي، وتقول لك اسوي deadlift وراح تحسنين. امور، معدتي راح تموتني. الله، ايش قد شهيتني سمك هسه. لك مو مثلي، تدري هسه شلون عاجبني اسوق؟ سلمتها للرمادي. يلا دور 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 دور. هاي كيف عند ارقص انا؟ كيفي لا ترقص فوق راسي. انا لو حبيبي اجمل. انا حبيبي بس خل اشوف جاي هادي عند على دومك واحد. الجبوري رئيس مجلس النواب العراقي اتهموه بقضية فساد، وبعد هاي التهم توجه للقضاء. سليم الجبوري دخل للمحكمة ساعة ب10:05، طلع من المحكمة براءة ساعة ب10:30. يا خرا، شنو هذا؟ يا اخي والله لو رايح لك الحلاق كان طولت اكثر، بس ما شاء الله يا اخي القاضي يعني ايده خفيفة، خلص لك الموضوع بسرعة، وهذا اكبر دليل انه القضاء العراقي عادل. القضاء العراقي طاهر وحيفضل طول عمره طاهر. يمو الميطاهر 7 مرات، 7 مرات، 7 مرات. بسم الله الرحمن الرحيم. أما والله فإنكم لو تعلمون ما تعلمون لقلتم إنكم لا تعلمون ما تعلمون، ولكنكم تمسكتم بالحياة الزائلة ونسيتم الآخرة الباقية. أما بعد، أني اجاني أوباما بنفسه، اجاني أوباما وقال أني عندي مشكلة. قلت له أني أعرف مشكلتك من قبل أن تتكلم بيها. فقال وكيف تعرف مشكلتي وأنا لم أخبرك بها؟ قلت أنا أعرف ما يدور في داخل الأشياء. أني إذا أشوف السمبوسة من بعيد أعرفها أم البوتيتة لو أم الماش، ولكنني مشكلتك أستطيع أن أحلها وأنا أشرب النرجيلة. قال لماذا النرجيلة؟ عندك بث مباشر؟ فقلت لا، ولكنني حليت مشاكل أكبر من هذه المشكلة. أنا طورت السلاح الروسي، طورته وإجاني الأخ بوتين، إجاني بنفسه ولم أذهب إليه، وحليت له المشكلة وطورت له السلاح الروسي. صح إحنا نشتري السلاح من روسيا بالدين، بس أنا طورت السلاح الروسي. فقال لي هاي سولفها على أنثى الدب. قلت وما هي أنثى الدب؟ قال سولفها على الدبة. تعرف الدبة؟ قلت له إيه أعرفها، الحاطة شكالة دبة، والما حاطة شكالة أخو معروف هذا الدب. وقلت له هذه آخر سنة، آخر سنة لك كرئيسا للدنمارك. فقال أنا لست رئيسا للدنمارك، أنا رئيسا لأمريكا. قلت أنت متوهم، أنت رئيسا للدنمارك. حبيبي. نعم حبيبي. حبيبي انت هم تحكين يا شباب غيري لو بس اني؟ انا احكي ويا غيرك؟ حبيبي انت الروح والريه، ما احب غيرك. اها، زين حبيبي، احلفي انه انت ما تحكين ويا شباب غيري. حبيبي، ان شاء الله الله يقلبني كلب اذا اكذب عليك. الو. لصالح الفريق الاتفاقي. كرة تتخلص، عادت خطيرة، تيسير يعدي، تيسير جول، تيسير جول في المرمى، في الجول. وحياة الله، لا، هذا صدق شباب. ما تكتب، ما تكتب، ما تكتب. ان شاء الله. يلا اغليها من هون، يلا اغليها.